السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن داء الكلب أو داء السعار. طبعا ده فيروس بينتقل من الحيوانات المسعورة للشخص السليم عن طريق العض، عن طريق الخدش، أيضا في بعض الأحوال النادرة عن طريق زرع الأعضاء زي القرنية. طبعا دي قلت جدا جدا في الآونة الأخيرة بعد عمل الفحوصات اللازمة في عمليات زرع الأعضاء. لكن بنحب ننبه إن الخدش أيضا زيه زي العض، لازم تاخد التطعيم. النقطة الثانية، إيه هي الحيوانات؟ إحنا بنقول ده الكلب، لكن هو مش الكلب فقط هو اللي بيسبب المرض، لا، ده ممكن القط، ممكن الفار، ممكن الحمير، الجمال. كل الثدييات تقريبا بتعمل نقل لهذا الفيروس للشخص السليم. اولا نحب نلفت النظر ان هذا الفيروس بيصيب الجهاز المركزي للمخ. يعني هو اساسا لما الشخص بيتعض من الجرح دوت، الفيروس بيبتدي يهاجر عن طريق الاعصاب حتى يصل الى المخ، ويبتدي يهاجم المخ ويبتدي يأثر على الجهاز العصبي المركزي. طبعا في فترة حضانة بتمتد من حوالي عدة أيام، ما وليكن مثلا 9 أيام أو 6 أيام، وبتمتد أسابيع أو شهور أو عدة سنوات في بعض الأحيان. ده بيعتمد على بعد العضة من المخ، وبيعتمد على عدد الفيروسات اللي موجودة في الجرح، وبيعتمد أيضا على عمق الجرح. كل ما كان الجرح عميق كل ما زادت الخطورة وقلت فترة الحضانة. طيب بالنسبة للحيوان المصاب، الحيوان المصاب بنميزه بأن هو غير طبيعي، يعني هو متهيج. وطبعا الحيوان ده بيعض اللي حواليه كلهم، وما ما بيميزش صاحبه من ماشي، حد ماشي في الشارع. يعني اساسا ده في حالة عصبية متهيجة. وطبعا الحيوان ده بيموت في ظرف 7 ايام او 10 ايام. طيب بالنسبة لأعراض المرض عند الإنسان، المرض بيبتدي بأعراض زي الأنفلونزا، حمى، صداع، تكسير في الجسم، تنميل. في بعض الأحيان الشخص يصاب بحركات لا إرادية، تهيج، عصبية. في بعض الأحيان الشخص ده بيجيله تشنجات، في بعض الأحيان بيجيله شلل، في بعض الأحيان بيدخل في غيبوبة، وبعد كده هو تحصل الوفاة. طبعا زي ما اتفقنا ان اهم شيء هي الوقاية. التطعيم هو اساس الوقاية. يعني مفيش دواء معين نديه للشخص عشان يخف، لا، اهم شيء التطعيم. وبالتالي لازم نبقى فاهمين ان هذا المرض عادة بيصيب الاطفال. يعني نسبة 50% من المصابين تحت سن ال 15 سنة. احب الفت النظر ان الفيروس ده موجود في لعاب الحيوان، وبالتالي اي خدش، طبعا احنا عارفين ان الحيوانات بتلحس الاطراف بتاعتها، وبالتالي اي خدش او اي عضة لازم ناخد التطعيم فورا. نلجأ لأي مركز صحي أو مستشفى عشان ناخد التحصينات. طيب لما يعضك حيوان تتصرف ازاي؟ أول حاجة نغسل الجرح بالمية والصابون، ونطهره ببتادين، محلول مطهر. والجرح ما يتقفلش، يعني الجرح ما نخيطوش، لازم نسيب الشفتين بتوعه مفتوحين، لان احنا لو خيطناه ممكن نصيب نهايات الاعصاب بالفيروس، وبالتالي يبتدي الفيروس رحلته للجهاز العصبي المركزي. وفي نفس الوقت لو كان الجرح كبير شوية ممكن نقرب نهايات الشفتين او اطراف الشفتين بحيث نصغر من حجم الجرح فقط لا غير، لكن نسيبه مفتوح. بالنسبة للمصل، المصل بندي الجزء حوالين الجرح، وجزء ايضا تاني في الإلية. الجرعة بتاعته
لو كان جاي من إنسان بندي 20 مايكرو جرام لكل كيلو جرام. لو كان جاي من الحصان أو من يعني مصدره حيواني بندي 40 مايكرو جرام لكل كيلو جرام. طبعا مصل تطعيم ده الكلب، المصل ده يحتاج ان احنا نهتم بيه جدا في الجروح العميقة والكبيرة، اللي احنا بنسميه الاميونوجلوبولين المناعي. طيب بالنسبة للتيتانوس، التيتانوس ضروري في الجروح والعضات وكده، وبالتالي لو الشخص ده ما خدش تيتانوس قبل كده بنديله المصل، وطبعا بنعمل الاختبار بتاع الحساسية قبل اعطائه للمصل. لكن لو كان طفل واخد التطعيمات بتاعة التيتانوس نكتفي بس ان احنا نديله التوكسويد، وده ما يحتاجش مننا ان احنا نديله يعني نعمل له اختبار حساسية وكده. طيب بالنسبة للمضاد الحيوي ضروري على اساس ان ده جرح عشان ما تخشش بكتيريا وكده. بالنسبة للمسكن ايضا لازم ندي مسكن، العضة بتبقى مؤلمة فاحنا بندي مسكن، مش محتاجين مسكن لو مفيش وجع او ألم وكده. طب بالنسبة للقاح بتاع الكلب بقى، اللقاح ده ضرورة مهمة جدا، وفي أسرع وقت ممكن لازم يتاخد هذا اللقاح. يعني في خلال 24 ساعة أو 48 ساعة لازم نكون خدنا اللقاح. طيب إيه هو اللقاح ده؟ عبارة عن جرعة، هو 5 جرعات في اليوم الأول والثالث والسابع وال14 واليوم ال28. 5 جرعات احنا بناخدهم في الكتف. دي حقنة عضل. طبعا غير زمان لما كنا بناخد 21 حقنة، دلوقتي في اللي هم ال5 جرعات دي. طيب بالنسبة للناس اللي هي بتشتغل في حديقة حيوان او في سيرك او بتربي حيوانات، احنا بنديهم جرعات وقائية عبارة عن جرعة في اليوم الاول واليوم السابع واليوم ال28، 3 جرعات. طب ولو عضوا حيوان بعد لما خد التطعيم بنكتفي بجرعتين تنشيطية، جرعات تنشيطية في اليوم الأول واليوم الثالث فقط لا غير. طيب بالنسبة للناس اللي بتربي حيوانات أليفة زي الكلاب والقطط، لازم نحافظ على ان هي تاخد التطعيمات بتاعتها حسب جدول التطعيمات بتاعتها، على اساس ان دي ما تبقاش خطر في البيت. لان احنا لو ما خدتش التطعيم اصبحت خطر، ممكن تؤدي الى ممكن كلب او قطة مسعورة تعضها وبالتالي تنقل لنا المرض. فلازم نهتم بتطعيم الحيوانات الأليفة. طالما ان احنا هنربي حيوانات يبقى لازم نهتم جدا بتطعيم هذه الحيوانات. ارجو ان كنتوا تكونوا استفدتوا من الفيديو. اشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.